حياكم الله شباب في فيديو جديد نلخص فيه انمي ذا ماجيشيانز برايد، بالعربية عروس الساحر. وقبل ان نبدأ اذكروا الله ولا تنسوا الاعجاب والاشتراك في القناة ليصلك كل ما هو جديد. ولنبدأ ملخص هذا الانمي الجميل. آل الساحر قام بدفع 5 ملايين جنيه في مزاد علني للحصول على فتاة تدعى تشيسي من جمعية لبيع العبيد والأيتام المنبوذين. انتقلوا إلى منزلهم وأخبرها بأنها سوف تصبح متدربة عنده. ذهبت لتستحم عند ظهور جنيات قاموا بإخبارها بأنها سلاي بيجي، وهو نوع من السحرة يقوم بجذب مخلوقات سحرية له بشكل غير واعي، والذين لديهم القدرة على مساعدتها أو يمكن العكس، بدلا من المساعدة يمكن أن تتأذى. في تلك الليلة قامت الجنيات بإقناع تشيسي للذهاب إلى الغابة، وكانوا يخططون لخطفها بدون علم معلمها أليس، ولكن بعد ذلك أصرت تشيسي على البقاء مع أليس، وكان أليس يعلم بمخطط الجنيات وقام بإنقاذها. ثم قام أليس بطلب من تشيسي لكي تصبح زوجته. ثم استيقظت تشيسي بعد نومها يومين بعد حادثة الجنيات. بعد ذلك قام أليس باصطحاب تشيسي للتسوق من محل أدوات سحرية متخفي على شكل محل لبيع الكتب. ثم قابلت هناك مالكة المحل أنجيليكا بيرلي، وهي ساحرة تقوم بصنع الأدوات السحرية. بعد علم أنجيليكا بالعقد وقصة التبني قامت غاضبة بطرد أليس. قامت أنجيليكا بالتحدث عن الكيمياء لتشيسي، بينما اعتبرت السحر أقرب للمعجزة منه إلى الواقع، والذي يستطيع صنع السحر من قبل مخلوقات سحرية. في تلك اللحظة استطاعت تشيسي تشكيل زهور من الكريستال، وقالت أن لديها ذكرى مع أمها في حقل من الزهور، مما سبب تشكيل المئات من الأزهار في متجر أنجيليكا. وهنا تدخل أليس وقام بمنعها من نشر المزيد من هذه الزهور الكريستالية. وقامت أنجيليكا ببيع سكين سحرية لتشيسي ومعطف وأشياء سحرية أخرى. في أثناء عودتهم للمنزل قابلوا شخص يدعى سايمون كالوم، والذي طلب من أليس خدمة للكنيسة، والذي بينهم علاقات ومصالح مشتركة. في جزيرة أيسلندا قام التنين بخطف تشيسي، ويملك هذا التنين شخص يدعى ليندل. تشيسي استيقظت لتجد نفسها في عش أرضي للتنانين، بجانبها تنين حكيم وعجوز والذي يدعى العم نيفل، والذي مات وتحول جسده إلى شجرة، والذي أخبر تشيسي قبل موته أن التنانين لا تخشى الموت وتفضل العيش طويلا بدون أي ندم. هنا تتذكر تشيسي بأنها عاشت وحيدة وفكرت كثيرا بالانتحار، لكن العم نيفل كان مسرورا لأنها اختارت أن تعيش، ولولا ذلك لما استطاع أليس إيجادها. في لحظاته الأخيرة شارك نيفل ذكرياته في الطيران مع تشيسي. هنا أليس ذكر خوفه من ازدياد البشر وأن تكون تشيسي آخر السحرة على قيد الحياة. ومات العم نيفل وتحول جسده إلى شجرة عملاقة مغطاة بالزهور البيضاء، وطلب من تشيسي بأن تصنع من أغصان عسل السحرة عندما يحين الوقت، وذلك تقديرا لجعلها لحظاته الأخيرة معها ممتعة. تشيسي شعرت بأنها تعلمت شيئا عن العيش بحياة سعيدة. بعد ذلك غطت تشيسي في نوم عميق بعد استخدامها السحر ومشاركة الذكريات، لتستيقظ في القطار وتجد نفسها بجانب أليس. وهناك يأتي رسالة عن طريق قط يخبرهم بأن ملك القطط بانتظارهم، وملك القطط يخبرهم بوجود مشكلة في مملكة القطط. وهنا يبدأ إلياس بتحرياته. وهنا تبدأ تشيسي بالتعرف على تاريخ القطط قبل عدة سنوات، حيث كان يوجد رجل يحب قتل القطط، والذي قتل على يد ملك القطط الأول، ومن ثم حبست روحه الشريرة على جزيرة منعزلة، ومن ثم تخطف تشيسي بواسطة المرأة الغامضة وترميها في البحيرة. ثم تقابل تشيسي داخل البحيرة مينا المريضة، والذي يصاب زوجها ماثيو بالجنون بعد موتها، وتطلب من تشيسي تحريرهم. بعد ذلك يقوم إلياس بإنقاذها من البحيرة، ثم يطلب منها إلياس بتطهير روح ماثيو الشريرة من الجزيرة. وأثناء قيامها بطقوس السحر لتطهير الجزيرة يعترضها المرأة الغامضة ورجل يدعى رينفريد، وهو مشعوذ والذي يريد روح ماثيو لأغراض أخرى. رينفريد اتهم إلياس بأنها استغلت تشيسي وأخفى عنها حقيقة سلاي بيجي ودورة حياتهم القصيرة. المرأة الغامضة والتي تدعى أليس أوضحت قيمة سلاي بيجي بشأن قدرتها على إنتاج كمية ضخمة من السحر، ولكن ذلك يحدث ضرر كبير على أجساد سلاي بيجي مما يسبب وفاتهم. رينفريد أعطاها الخيار في تحريرها من إلياس، لكنها اختارت البقاء مع إلياس. هنا يتدخل إلياس ويبقي المشعوذين بعيدا لتعمل تشيسي على تطهير الروح الشريرة. وهنا تستطيع تشيسي الدخول إلى ذكريات ماثيو، والذي يطلب المساعدة من مشعوذة لعلاج زوجته مينا من مرضها. وهنا المشعوذة تعلم ماثيو طريقة عمل جرعات شفاء من أرواح القطط ال9 عن طريق قتل القطط وأخذ دمائهم، ثم تجبر المشعوذة مينا على شرب الجرعة من دماء القطط، ولكن سرعان ما تموت مينا وتتحول إلى سائل أسود. المشعوذة استخدمت مينا في اختبار تعويذتها سحر التلاعب بالأرواح، ثم قتل ماثيو على يد ملك القطط الأول بعد أن أصبح شيطانا. روح مينا طلبت من تشيسي مسحها هي وماثيو من الوجود، لأن الروح الشريرة تمنعهم من إيجاد طريقهم الخاص بعد موتهم، مما يأخذهم إلى ظلام لا متناهي.
وهنا تتدخل ملكة القطط وتقدم روحها التاسعة كمرشد، ثم تطلب تشيسي من الجنية استخدام سحر الرياح لنقل مينا وماثيو للحياة الأخرى بعد الموت لكي يجتمعوا ثانية بسعادة. وهنا تساءل تشيسي كم بقي له من العمر أثناء مراقبته لماثيو ومينا. بعد تطهير روح ماثيو، رينفريد وأليس قابلا المشعوذة التي كانت مسؤولة عن موت مينا. وهنا إلياس يخبر تشيسي بأنه بقي لها 3 سنوات من عمرها، لكنه يخبره بأنه يعتقد قد وجد طريقا يمنع ذلك. وفي المقابل تشيسي تعده بأن تبقى معه فيما تبقى لها من العمر. تشيسي تبقى فاقدة للوعي لمدة 2 أسبوع. بعد ذلك قابلت تيتانيا وهي ملكة الجنيات وزوجها الملك أوبرين، وتفاجأ الملك عندما شاهد تشيسي تستيقظ وتركض نحو إلياس بدلا من الخوف منه. هنا الملك يعتقد أن تشيسي وإلياس ليس لديهم أطفال. ردة فعل تشيسي أنها تعجبت حول الموضوع، بينما إلياس امتلك شعور مجهول في صدره، وبينما خلق ردة فعل مضحكة عند الأميرة تيتانيا. وبينما يغادرون، تساءل الملك أوبرين إذا ما كانت تشيسي وإلياس سيبقون مع بعض، بينما تيتانيا قالت أتساءل كم سينجبون من الأطفال عندما نقابلهم مرة أخرى. بينما يفكرون في الرجوع للبيت، تمنت تشيسي لو أنها عرفت إلياس قبل عدة سنين، ولكن إلياس طمأنها بأنه سيجد العلاج المناسب لها ليتمكنوا من العيش مع بعضهم سنوات عديدة. ثم يظهر مشعوذ كارتفيليوس وهو يهدد رينفريد بجعل أليس تحت التجارب إذا فشل مرة أخرى فيما يطلبه منه. بعدها يطلب من إلياس أن يستكشف بخصوص كلب يحرس المقبرة، وعند ذهابهم لهناك يجدوا جثة لفتاة شابة قد قتلت. ثم تتعرض تشيسي إلى هجوم من قبل مخلوق سحري لونه أسود، ويستطيع الشاب هناك إنقاذها من العض، ثم يتحول هذا الشاب إلى كلب أسود. وهنا تظهر الفتاة أليس وتهاجم يوروس وهو الكلب الأسود لتخطفه، ولكن تشيسي تدافع عنه وتنقذه بجرعة سحر منوم تلقيها على أليس لتغط أليس في نوم عميق وتستيقظ لتجد نفسها مقيدة. ثم توضح سبب هجومها على يوريس الكلب الأسود، وهو أن المشعوذ كارتفيليوس يريد أخذ يوريس لإجراء تجارب عليه ويحوله إلى كاميريا. ثم يظهر إلياس من الظلال بعد سماعه لكل المحادثة. ثم تطلب أليس من إلياس المساعدة بخصوص المشعوذ كارتفيليوس الذي أخذ يد رينفريد وحولها إلى كاميريا، وهو مخلوق سحري أسود والذي قتل الفتاة الشابة في المقبرة. وافق إلياس مباشرة على المساعدة لأنه رأى أن الكنيسة تطلب منه ذلك على جميع الأحوال. ثم فجأة يظهر مشعوذ كارتفيليوس ويهاجم تشيسي، ثم يغضب إلياس ويتحول إلى هيئة أخرى تشبه الغول ويهاجم الكاميريا الخاصة بكارتفيليوس. تشيسي تدخل إلى ذكريات الكلب الأسود وتتعرف عليها، ثم تستيقظ فجأة مسرع باتجاه إلياس لتهدئته غير خائفة من شكله الحقيقي. ويظهر رينفريد فجأة ويطلق طلقة على دماغ المشعوذ، ويرجع إلياس إلى شكله الطبيعي متعجبا من شجاعة تشيسي. ثم يرجع كارتفيليوس إلى الحياة ويضع كاميريا عنكبوت عملاقة، ثم توقف تشيسي يوريس وتستخدم سحرها وتضع حشرات لمهاجمة الكاميريا. هنا يتدخل إلياس ويوقفها عن هذه التعويذة لأن سحرها سيغير قوانين الطبيعة وهو محرم. وفجأة يتم نقلهم إلى مكان آخر عن طريق جني الشعلة الزرقاء. وفي النهاية يقتنع يوري بأن إيزابيلا قد ماتت، ويطلب من تشيسي أن يصبح رفيقها بموجب عقد بينهما، بحيث إذا ماتت تشيسي سيموت أيضا يوري الكلب الأسود. ثم يظهر فجأة كارتفيليوس ويتم قطع يده عن طريق طلقة من أليس. ثم ترتبط تشيسي مع يوري بعقد ويصبح رفيقها وتغير اسمه إلى روث. ثم يهاجم روث متسلحا بقوة سحر تشيسي الكاميريا. ثم يقرر كارتفيليوس المغادرة ويعلي سبب تجاربه إلى شعوره بالألم في جسده من حياته الأبدية. ثم يغادر أيضا رينفريد وأليس، وثم يحرر جني الشعلة الزرقاء روح الكاميريا ليوصلها إلى الحياة بعد الموت، ومن ثم يوصل إلياس وتشيسي إلى منزلهم أيضا. منذ وقوع الحادثة مع المشعوذ كارتفيليوس، إلياس حبس نفسه في غرفته وتجنب مقابلة أي شخص. سيلفا الجنية الخادمة تطلب من تشيسي وروث الذهاب للتسوق بعد إعطائهما مال. ثم تقابل تشيسي أنجيليكا التي أخبرت تشيسي بالتوقف على الاعتماد على إلياس في كل شيء، وأن تبحث عن استقلالها، وقالت لها تشيسي أنها على حق. ثم قررت الدخول على إلياس في غرفته لتجدها في شكله الغير الإنساني، ولكنها قررت أن تقضي الليلة معه. في اليوم التالي عندما استيقظت تشيسي وجدت إلياس قد غادر المنزل قبل أن يحاول تشيسي وروث إيجاده. ثم تذهب تشيسي وروث للبحث عن إلياس، وفي الطريق وجدت جنية من نوع مصاص دماء تدعى لينون تسيطر على رجل كبير في السن يدعى جويل، لكنها لا تمتص دمه فقط تتملكه. وتعتقد تشيسي بأن السبب بأن لينون تحب جويل، قبل أن تودع تشيسي وتطلب منها زيارة الرجل الكبير في السن جويل مرة ثانية. ثم تجد تشيسي إلياس مختبئا في الغابة، وتصبح منزعجة وغاضبة جدا من إلياس لأنه يخفي عنها المزيد من الأسرار، لكنه قال لها بأن يوم ما سيخبرها بكل شيء عندما يصبح جاهزا. ثم تظهر جنية صديقة لهم تحمل رسالة من ليندل تطلب فيها من تشيسي الحضور إلى أرض التنانين. تشيسي تجد صعوبة في التحكم بسحرها، وليندل سيقوم بعمل عصا سحرية لها من أغصان شجر العم نيفل لتسيطر تشيسي على سحرها. تشيسي كانت خائفة من الابتعاد عن إلياس، لكنها ذهبت مع روث إلى أرض التنانين بدون إلياس.
بعد مقابلة ليندن تحاول تشيسي اختيار الغسل المناسب لصنع العصا السحرية، ولكن ردة فعل إلياس أنه كان منزعجا جدا من غياب تشيسي عنه، ذاكرا أن المنزل أصبح أكثر برودة بعد غياب تشيسي.